السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذن اليوم إن شاء الله في هذا الفيديو غادي نحاولوا نديروا التصحيح ديال الامتحان ديال ليكزامان ديال 2018 سيسيون نورمال لا بارتي ديال لا بروفيزيون. إذن كنلاحظوا هنايا إذن الدوسيي اللي غادي الدوسيي 2 دونك جيستيون دي زابروفيزيونمون عطاونا واحد البيت انتروداكسيون. Donc vous êtes effectué, donc vous effectuez un stage dans le service approvisionnement de l'entreprise papeterie durable 6 à Sidi Slimane. Vous êtes chargé de gérer les stocks, des ramettes de papier et de veiller sur les opérations de paiement des fournisseurs. On vous fournit les documents si après et on vous demande de réaliser donc les travaux nécessaires. Voilà. إذن هنا عندنا واحد المجموعة ديال لي دوكيمون غادي نعتمدوا عليها باش نجاوبوا على لي كيستيون دونك بوزي. إذن نمشيو لي كيستيون. دونك أول كيستيون هو rappeler donc les étapes du processus d'achat. Voilà. إذا حنا كنعرفوا بأن هاد لوبيراسيون ديال لاشا يعني واحد لونتربريز بغات تشري دي مارشانديز أو دي ماتيير بروميير أو دي فورنيتور، يعني هادي واحد لاكسيون اللي ولا واحد لاكتيفيتي اللي ما كنوضوش كنديروها غير هكاك دونك دو فاسون الياتوار. لا إذن كنديروها دو فاسون ريفليشي وكنحاولوا ندوزو من واحد المجموعة ديال المراحل قبل ما نشريو. كندوزو من واحد المجموعة ديال لي زيتاب. إذن أشنا هما هادوك لي زيتاب؟ يعني هاد لي زيتاب راه معروفين. إذن هنايا كنديرو أولا لا ديتيرميناسيون ديال لو بوزوان، يعني كنقولو أشنو بغينا نشريو دي غاميت دو بابيي ولا يعني على حساب أشنا هي لا مارشانديز ولا أشنا هي لا ماتيير بروميير ولا أشنا هي الفورنيتور اللي حنا بغينا نشريو. يعني أول حاجة هي كنديرو لا ديتيرميناسيون ديال لي بوزوان. من بعد كنديرو ان ابيل دوفر، كنديرو اعلانات في الجرائد ولا اكسترا. يعني هنايا تنقلبوا في لابيل دوفر، يعني تنقلبوا على دي فورنيسور اللي غادي نشريو من عندهم. اذا من بعد راه كيجيونا دونك لي زوفر ديال لي فورنيسور. اذا حنا خاصنا ناناليزيو هذوك لي زوفر، اناليزيو هذوك لي زوفر باش نحاولوا نختاروا منهم لو فورنيسور اللي غادي يكون مناسب بالنسبه لنا حنايا. من بعد كندوزو لا نيغوسياسيون ديال هذوك لي زوفر avec les fournisseurs. Ou la cinquième étape هي la conclusion ديال le contrat donc d'achat. يعني 5 ديال les étapes. إذن كاين la détermination des besoins, l'appel d'offres, l'analyse des offres, la négociation et la conclusion ديال le contrat ou le choix définitif ديال le fournisseur ديالنا et la conclusion de l'effectuation de la commande. إذن هذا بالنسبة la question numéro 1. نمشيو لا question numéro 2. la question numéro 2 إذن عندنا فيها 3 ديال لي question A B C. بالنسبة ل A قال لك établir à partir du document 1 et 2 le tableau de comparaison des différentes offres دي فورنيسور هنا انكس ا. اذا عندنا واحد لانكس ا. اذا غادي نحاولوا نديروا حنا جاونا 3 ديال لي زافر. اذا هذوك 3 ديال لي زافر اذا حنا خاصنا نحاولوا نختاروا منهم شكون هو لو فورنيسور اللي مناسب بالنسبه لنا حنايا. اذا ها لا بروميير اوفر ولا لا بروميير بروبوزيسيون، لا دوزيام بروبوزيسيون، لا تروازيام بروبوزيسيون. يعني هادو سوسون دي فورنيسور هما اللي بغاو يبيعوا لنا هادوك لي غام دو بابي. حنا بغينا نشريو دي غام دو بابي، درنا ان ابيل دوفر. اذا جاونا دي زوفر 3 ديال لي زوفر. اذا حنا غادي نختاروا من هاد 3 ديال لي زوفر شكون هو لو فورنيسور اللي هو كيعطينا بزاف ديال لي زافونتاج اللي هو مزيان بالنسبه لنا حنايا. اذا باش نختاروا واحد الفورنيسور من هادو اذا كنديروا واحد المجموعه ديال لي كريتير. إذن هذوك مجموعة ديال لي كريتير ولا مجموعة ديال المعايير باش غادي نختاروا هذوك لي فورنيسور. إذن هذوك لي كريتير هما هادو.
إذن اختارينا دونك لو كريتير لو بروميير كريتير هي البري الغوميز بار سيتادير لو ترونسبور ديلي دو ليفريزون يعني شحال غيديروا ديال الوقت باش يليفريو لينا ديلي دو بايمون يعني شحال غيسمحوا لينا باش عاد نخلصوا اكسيتيرا ومن بعد غادي نشوفوا يعني هنايا كل كريتير درنا ليها واحد دي كونديسيون باش ناتريبيو دونك دي نوت على حساب لو كريتير ديالنا. اذا هادوك لي كريتير هما اللي عندنا هنايا. اذا عندنا البري لو ريميز ترونسبور ديلي دو ليفريزون و ديلي دو بايمون وبدينا كناتريبيو دونك دي نوت بدينا كناتريبيو دونك دي بوين لو طو دونك يعني بحال دابا الا جينا لو بروميير كريتير الاولى اللي هي لو بري يعني الثمن باش غيبيع لنا هذاك الفورنيسور. يعني لي فورنيسور اللي غيديروا لنا واحد الثمن اونتر 140 و 160 اذا غادي نعطيوهم 10 ديال النقط. لي فورنيسور اللي غيبيعوا لنا بواحد الثمن ما بين 160 و 180 غنعطيوهم 8 ديال النقط. حنا غادي بالنسبه للغوميز با دو غوميز يعني اللي ما غينقص لنا والو. غوميز سي اون ريدكسيون كوميرسيال سي اون ريدكسيون سور لو بري دو فونت. اذا اللي ما غينقص لنا والو با دو غوميز لا نوت اللي غادي نعطيو زيرو. اللي غيعطينا غوميز ديال 2% غنعطيو 5 بوين. اللي غيعطينا غوميز يعني غينقص لنا 5% غنعطيو 10 نقاط. اللي غينقص لنا 10% غنعطيو 15 نقطه. حنا غادي لو بور يعني لو ترونسبور هنايا فرانكو بور يعني فرانكو بور يعني اللي غيوصل لنا السلعه بلا ما نخلصوا لي فري دو ترونسبور يعني غيوصلها لنا فابور. لي فري دو ترونسبور هو اللي غيتكلف بهم ماشي حنايا. اذا هذاك غادي نعطيوه هذاك فرانكو بور يعني با دو فري دو ترونسبور. اذا هنايا غادي نعطيوه 10 ديال النقط. اللي غنخلصوا ليه واحد ترونسبور ما بين 250 درهم و 350 درهم غنعطيوه 6 ديال النقط. اللي غنخلصوا ليه لي فري دو ترونسبور ديال ما بين 350 و 450 3 ديال النقاط. حنا غادي بالنسبه للديلي دو ليفريزون اللي غيجيب لنا الديلي دو ليفريزون شحال غيدير ديال الوقت باش يجيب لنا هذاك لا كوموند ديالنا باش غيليفري لنا لا كوموند ديالنا. اذا اللي غيليفري لنا لا كوموند في قل من 6 ايام موان دو 6 جور نعطيو 10 النقط. اللي غيدير ما بين 6 جور و 9 جور غنعطيو 6 ديال النقاط. اللي ما بين 9 جور و 12 جور غنعطيو 4 بوين et ainsi de suite. بالنسبه للديلي دو بايمون يعني واش غنخلصوا دابا ولا شحال غيسمح لنا ديال الوقت باش نخلصوا مثلا. اذا اللي غيسمح لنا يعني 60 جور يعني 2 موا اللي ما غنخلصوه على 2 موا غنعطيو 10 النقاط. اللي غنخلصوا على شهر غنعطيو 8 ديال النقاط. اللي غادي نخلصوا على ريسيبسيون دو لا فاكتور غنعطيو 2 بوين. واللي غادي نخلصوا على ريسيبسيون دو لا مارشانديز اذا غادي نعطيو 0 نقطه. فوالا اذا حنا غادي نجيو نشوفوا كل كريتير بوحديتها وغادي نبداو نعطيو لهادوك لي فورنيسور غادي نبداو نعطيوهم دي بوين. اذا نعطيوهم دي بوين باش نعمروا هاد الطابلو. اذا نرجعوا لي بروبوزيسيون ديال هاد لي فورنيسور. اذا نمشيو لو بروميير كريتير اللي هي البري دو فونت. اذا بالنسبه للاطلس بابيي غيبيع لنا بثمن ديال 150 درهم. اذا 150 درهم غادي نشوفوها فين جات بالنسبه للبري. 150 جات ما بين 140 و 160. اذا الثمن اللي كاين ما بين الفورنيسور اللي غيبيع لنا بواحد الثمن ما بين 140 درهم و 160 درهم اللي هو 150 درهم. اذا هذا غادي نعطيوه 10 ديال النقط. اذا بالنسبه للاطلس على حساب الثمن غادي نعطيوه 10 ديال النقاط. وبالنسبه للرابا بيرو غيبيع لنا ب 168. اذا 168 كاينه ما بين 160 و 180 يعني نعطيو 8 ديال النقاط. و ليبريري مودرن غيبيع لنا ب 180 اذا كاينه ما بين 160 و 180 اذا 8 ديال النقاط. اذا على حساب البري على حساب لو كريتير ديال البري دونك اطلس بابيي غنعطيوه 10 ديال النقاط. وبالنسبه للغابه بيرو وليبريري مودرن هادو غنعطيوهم
8 ديال النقاط، وغادي نديرو عليهم في السكور ديالهم هنايا في هاد الطابلو اللي بغينا نعمرو. اذا هذاك الشيء علاش غادي نجيو للكريتير ديال لو بري. اذا هذا 10 النقاط، اطلس بابي رابا بيرو 8 ديال النقاط، وليبريري موديرن 8 ديال النقاط. غنمشيو نشوفو الكريتير الثانيه اللي هي لا غوميز. اذا بالنسبه لا غوميز، اذا فين هي لا غوميز؟ اذا بالنسبه للاطلس غيعطينا 2%. رابا بيرو با دو غوميز، ما غينقصش لينا في الثمن. با دو غوميز بالنسبه ليبريري موديرن حتى هو ما غاديش ينقص لينا في الثمن. وإلا مشينا للنقاط غادي نشوفوا بان هذوك اللي داروا لنا با دو غوميز غادي نعطيهم 0 بوان. اذا بالنسبه للبروبوزيسيون 2 ديال رابا بيرو وليبريري موديرن، اذا هادو على حسب لو كريتير ديال لا غوميز اذا غادي نعطيهم 0 بوان. بالنسبه للاطلس بابيي اذا عطانا 2%، عطانا واحد الغوميز ينقص لنا واحد 2%، اذا غادي نعطيوه على هذيك 2% غادي نعطيوه 5 ديال النقط، وغادي نديروها عليه هنايا في الطابلو ديال لي سكور. اذا الغوميز، اذا دونك اطلس بابيي عطانا غوميز ديال 2%، غنعطيو 5 ديال النقاط. رابا بيرو 0 و ليبريري موديرن 0 لانهم مبغاوش ينقصوا لنا من الثمن، با دو غوميز. نمشيو للكريتير الثالثه اللي هي لي فري دو ترونسبور. اذا بالنسبه لي فري دو ترونسبور، اذا ها لي فري دو ترونسبور بور. اذا بالنسبه للاطلس بابيي دونك فرانكو بور، يعني غيجيب لنا هذيك لا ليفريزون غيجيب لنا فابور، ما غنخلصوش لي فري دو ترونسبور. اذا فرانكو بور غنعطيو 10 ديال النقاط. بالنسبه لرابا بيرو 300 درهم، اذا 300 درهم كاينه ما بين 250 درهم و 350 درهم، اذا غادي نعطيوه 6 ديال النقاط. بالنسبه لليبريري موديرن دونك 400 درهم كاينه ما بين 350 و 450، 3 ديال النقاط. اذا بالنسبه للترونسبور، اذا اطلس بابيي غنعطيوه 10 النقاط. رابا بيرو 6 ديال النقاط، و ليبريري موديرن 3 ديال النقاط على حساب لي فري دو ترونسبور، وغادي نديرو عليهم هنايا في الطابلو كومباراتيف ديالهم. اذا بور دونك 10 النقاط بالنسبه لاطلس بابيي، 6 النقاط بالنسبه لرابا بيرو، 3 ديال النقاط بالنسبه لليبريري موديرن. نمشيو للديلي دو ليفريزون. الديلي دو ليفريزون، اذا بالنسبه للديلي دو ليفريزون، اذا فين هي الديلي دو ليفريزون؟ اذا 5 جور 8 جور 10 جور. اذا حنا كنعرفوا بان بالنسبه للديلي دو ليفريزون اللي غيجيب لينا في موان دو 6 جور دي بوان، ما بين 6 جور و 9 جور سي بوان، ما بين 9 جور و 12 جور 4 بوان. اذا رابا بيرو دونك اطلس بابيي 5 جور يعني موان دو 6 جور، نعطيو 10 ديال النقاط. الديلي دو ليفريزون ديال رابا بيرو هي دونك 8 جور، دونك 8 جور غنعطيوه 6 ديال النقاط. 10 جور بالنسبه لليبريري موديرن دونك 10 جور، اذا غادي نعطيوه 4 ديال النقاط. اذا 10 6 4، وغنديروها اليوم بيان سور في الطابلو ديال كومباراتيف ديالهم. اذا 10 6 4 بالنسبه للديلي دو ليفريزون بالنسبه لهاد لي فورنيسور. بقات لنا دونك لو ديرنيي كريتير اللي هي الديلي دو بايمون. اذا الا مشينا للديلي دو بايمون، اذا بالنسبه للديلي دو بايمون 60 جور دي بوان، يعني اللي ما غنخلصوه على 3 شهور على شهرين، دونك 60 جور، اذا غادي نعطيو 10 ديال النقاط. شهر 8 ديال النقاط à la réception de la facture 2 points, à la réception de la marchandise 0 points. إذا غادي نجيو للأطلس بابيي، دونك الديلي دو بايمون ديالو هي 30 جور fin du mois، إذا 30 جور غادي نعطيوه 8 points. à la réception de la marchandise بالنسبة لرابا بيرو à la réception de la marchandise donc 0 points. à la réception de la facture بالنسبة لليبريري موديرن إذن غادي نعطيوه 2 بوان. و
وغادي نديروها لهم في الطابلو كومباراتيف ديالهم. اذا 8 بوان 0 بوان 2 بوان، ومن بعد غادي نجمعوا السكور ديال كل واحد. اذا 10 بالنسبه للاطلس بابي دونك 10 5 10 10 8 الا جمعناهم غيعطيوني 43. دونك 8 0 6 6 0 الا جمعناها تعطيني 20. 8 0 3 4 2 الا جمعناها غتعطينا 17. اذا هكا غادي نكونوا عمرنا هاد الطابلو، وهو اللي غادي نعتمدوا عليه باش غادي نجاوبوا على لا دوزيام، على الكيستيون بي في لا دوزيام كيستيون. اذا الكيستيون بي هو ديزيني لو فورنيسور سيليكسيوني. اذا بيان سور غادي نسيليكسيوني دونك لو فورنيسور هنايا سيليكسيوني هو اطلس بابي. علاش؟ لانه هو اللي جمع الاكبر عدد ديال النقاط على حسب الامتيازات اللي عطانا. اذا نجمع 43 نقطه، اذا هذا هو الفورنيسور اللي غادي نشريو من عنده. فوالا، وغادي نكونوا جاوبنا على لا كيستيون ديال le fournisseur. Donc nous غادي نقولوا لهم de payer le fournisseur sélectionné et Atlas Papier qui a le score le plus élevé. نجيو la question C. La question C, la question numéro 2, on va citer donc les principaux contrôles effectués lors de la réception d'une commande sur le plan quantitatif et sur le plan qualitatif. إذا حنا ملي كتجينا واحد لا ليفريزون إذا كنكونتروليو هذيك لا ليفريزون بيان سور، وكنديرو جوج ديال لي كونترول كونترول كونتيتاتيف وكونترول يعني كاليتاتيف. يعني كونتيتاتيف يعني كنركزو هنا على لي كونتيتي، والكاليتاتيف يعني هنا كنركزو على لا كاليتي. بالنسبه للكونتيتاتيف يعني راه كنديرو لا كونتيتي كوموندي، كنشوفو واش هذاك الشيء اللي كوموندينا هو اللي جا ولا لا. كنشوفو لو بري يونيتير واش هذاك البري اللي اتفقنا عليه هو اللي كاين ولا زاد. لو مونطون ابيي يعني كما غلط لينا في الحساب ولا شي حاجه، يعني تو سكي كونتيتاتيف. بالنسبه للكاليتاتيف هنا نشوفو الريفيرونس فورنيسور ولي زومبالاج، لا ناتور ديال سميتو عليه ديال لا مارشانديز، لي كولور، لي ديمونسيون اكسيتيرا، تو سكي سو رابورت افيك دونك لا كاليتي دو برودوي. اذا هكا غادي نكونو درنا كونترول دونك كونتيتاتيف، كونترول دونك كاليتاتيف. اذا لا تروازيام كيستيون، اذا في لا تروازيام كيستيون اذا غادي نعمرو هنايا واحد الطابلو. اذا بالنسبه لا تروازيام كيستيون دونك remplir à partir donc du document 3 l'annexe 2 la fiche de stock, donc des lots d'oramètres de papier, références, etc. selon la méthode du coût moyen unitaire pondéré en fin de période. إذا عندنا المعطيات هي هذه. إذا المعطيات ديالنا هي هذه في الدوكيمون 3. إذا حنا من خلال هذا الدوكيمون غادي نعمرو واحد لانكس اللي هو سيت اون فيش، واحد لا فيش دونك دو ستوك اولا واحد لو كونت دانفونتير بيرمانون دي ستوك انطلاقا من هنايا. إذا كنلاحظوا بأنه عاطينا واحد ستوك انيسيال، عاطينا اونتري سورتي اونتري سورتي اونتري سورتي. إذا من خلال هاد المعطيات غادي نمشيو نعمرو واحد لا فيش دو ستوك. إذا حنايا باش كنعمرو هذاك لا فيش دو ستوك اول حاجه كنمشيو كنحطوا هاد المعطيات في هذاك الطابلو، كنحطوا المعطيات بالزربه باش نحاولوا نربحوا شويه ديال الوقت. اذا كنجيو لانكس اللي هو هذا فوالا. اذا لانكس ديالنا دونك راه هو هذا. اذا واخا اذا وكنعمرو هاد لانكس هذا فوالا. اذا إذن بالنسبة للانكس ديالنا إذن غادي نشوفو أول حاجة كنحطو المعطيات ديالنا. إذن المعطيات هي هاد الشي اللي كيبان لك حل، اللي مكتوب لك حل، هي المعطيات ديالنا. إذن عندنا ستوك انيسيال ديال 12، البري يونيتير la quantité 12, le prix unitaire 170, donc 12 fois 170, ça va t'atteindre 2040. On a entrée, on a sortie d'IL 20, mais on ne sait pas le prix unitaire d'IL 1.
عندنا اونتري لي سورتي. لي زونتري تنكونوا عارفين البري يونيتير ديالهم لا كونتيتي ديالهم، لي سورتي كنكونوا عارفين غير لا كونتيتي. يعني هذا البري يونيتير غادي تعطيه لنا لا ميثود. اذا حنا لا ميثود اللي غادي نعتمدوا عليها هنايا هي لو كميب دو فان دو بيريود. اذا اول حاجه كنحسبوا هذاك الكميب دو فان دو بيريود. اذا كيفاش كنحسبوا هذاك الكميب؟ اذا عندنا واحد القاعده، اذا ها هو الكميب دونك دو فان دو بيريود، ها لا فورمول ديالو. فوالا. اذا كنديروا لو ستوك انيسيال اون فالور، c'est-à-dire la quantité fois le prix unitaire، وكنزيدوا عليه لي زونطري كاملين اون فالور، يعني لي كونتيتي فوا البري يونيتير ديال لي زونطري. وهذا الشيء كامل كنقسموه على ستوك انيسيال اون كونتيتي بلس لي زونطري كاملين لا سوم ديالهم دونك اون quantité plus voilà donc les entrées en quantité. Et donc stock initial en valeur plus les entrées en valeur divisé par le stock initial en quantité plus les entrées en quantité. Et donc en valeur يعني كنجمعوا لي مونطون ديال الستوك انيسيال، ها هي 2040، نزيدوا عليها 2400، نزيدوا عليها 5400، نزيدوا عليها 2850. هاد الشيء غادي نقسموه على 12 زائد 15 زائد 30 زائد 15، إذن غتعطينا 176.25. إذن هاد 176.25 هو الثمن باش غادي نفالوريزيو كاع لي سورتي ديالنا. 176.25 وغادي نفالوريزيو دونك لي ستوك ديالنا. فوالا. وهكا نكونوا عمرنا الطابلو ديالنا. اذا كتلاحظوا بان حطينا المعطيات ديالنا، من بعد حسبنا الكميب، يعني خاصني نكون عارف لا فورمول ديال الكميب كيفاش كنحسبو. من بعد كندير تطبيق عددي وكنحسب هذاك البري يونيتير وكنخدم به هنايا. غنديرو هنايا في لي سورتي 20 في 176.25، 26 في 176.25، 20 في 176.25. حنا غاديين بالنسبه لي ستوك عاوتاني لا ميم شوز وكنحسبو. اذن هكا غادي نكونوا عمرنا هاد الطابلو. جاوبنا على لا كيسيون نيميرو 3. نمشيو لا كيسيون نيميرو 4. لا كيسيون نيميرو 4 سي ويلسون. اذا ويلسون المعطيات ديالنا ديال لا فورمول دو ويلسون هما هادو. اذا ها المعطيات ديالنا. عطاوني هنايا لو نومبر دو لو de ramètres de papier consommés donc par an, donc 720 lots. Le prix d'achat unitaire 180, taux de position 10%, le coût de passation d'une commande, le coût de lancement d'une commande, 500 dirhams. Voilà. إذن وخاصنا نحسب لهم هنايا لا كونتيتي ايكونوميك. إذن هذيك لا كونتيتي ايكونوميك باش نحسبوها كاينه واحد لا فورمول. إذن هذيك لا فورمول راه كل واحد وكيفاش كيحط هذيك لا فورمول. يعني من ناحية الرموز هي التطبيق عادي كيبقى هو هذا الشيء اللي الفوق وهذا الشيء اللي تحت ما كيتغيرش، ولكن هي الرموز. بحال دابا حنا في القسم درنا 2 فوا سي فوا اف، هنا داير لنا 2 فوا دي فوا سي بي سي يو على سي بي اس يو اكسيتيرا. إذن أشنو هاد الشيء اللي هنا الفوق؟ إذن هاديك الديرة هي لا كونسوماسيون، حنا كنا رمزنا ليها بالسي في القسم. لو كو دو باساسيون دون كوموند كنا حنا رمزنا ليه باف، هما عطاونا الرمز هنايا ديال سي بي سي اي. يعني الرمز ما تيهمش، اللي تيهم هو انه الفوق هنايا خاص تكون 2 ويكون لو كو دو باساسيون وتكون لا كونسوماسيون، والتحت غادي يكون لو طو دو بوسيسيون وغيكون فوا البري داشا يونيتير. فوالا. إذا إلا مشينا للمعطيات ديالنا غادي نلقاو بأن لا كونسوماسيون هي 720، لو كو دو باساسيون ولا دو لونسمون دين كوموند هو 500، لو طو دو بوسيسيون هو 10%، البري داشا يونيتير هو 180. إذا كنحط المعطيات ديالي وكندير تطبيق عددي. دونك كي غادي تكون هي جذر مربع ديال الجوج مضروبة ب 720 مضروبة في 500 على 0.10، يعني 10% هي 0.10 مضروبة في 180. إذن غادي تعطيني 200 لو دونك باغ كوموند. ومن بعد راه قالوا لنا نديرو لانتربريتاسيون. إذن في لانتربريتاسيون شنو غادي نقول لهم؟ دونك غنقول لهم لونتربريز دوا كوموندي
200 lots de ramettes par an afin de minimiser donc le coût d'approvisionnement. حيت هاد لا فورميل دو ويلسون شنو هو الدور ديالها؟ راه كتقول لي شحال ندير من كوموند، يعني ان حنا ما عطاوناش هنا نحسبوا ان، ولكن هي هاد لا فورميل دو ويلسون راه كتعطينا بيان سور شحال غادي نحسبوا، شحال غادي نديرو من كوموند باغون، ولا كونتيتي ا كوموندي في كل ليفريزون، في كل كوموند شحال لا كونتيتي. اذا هذيك لا كونتيتي دونك كوموندي كنسميوها لا كونتيتي ايكونوميك، كنحسبوها بهذه الطريقه هذه. اذا وهكا تيكون عندي دونك لو كو دو ستوكاج ولا لو كو دابروفيزيونمون لو بلو با، حيت حنا كنقلبوا نمينيميزيو هذاك لو كو توتال دو ستوكاج ولا لو كو توتال دابروفيزيونمون. اذا هذاك الشيء علاش حنا في لانتربريتاسيون نقول لهم هاد 200 راه سي لا كونتيتي ايكونوميك اوبتيمال، c'est-à-dire la quantité économique qui minimise le coût total de stockage. إذا ويلسون دونك راه ساهلة. أول حاجة نحفظ لا فورميل، ثاني حاجة نعرف هاد الرموز، دي شنو المعنى ديالها، سي بي سي اي شنو المعنى ديالها، سي بي اس اي دونك باغ ان نون بوغ ان نون شنو المعنى ديالها، دونك هما مشروحين هنايا. دونك ديرها هي لا كونسوماسيون. سي بي سي اي هي لو كو دو باساسيون ولا دو لونسمون دون كوموند. هنايا هادي راه هي لو طو دو بوسيسيون فوا لو بري داشا يونيتير. صافي هادو يتحفظوا على لتر، ونمشي كنقلب عليهم في المعطيات كيكونوا واضحين في المعطيات كل حاجه اشنا هي لا فالور ديالها. ملي كنجبد لي فالور ديالهم راه كندير تطبيق عددي ديالي وكندير هاد لانتربريتاسيون. دونك سي تري فاسيل. نمشيو دابا لا كيسيون نيميرو 5. اذا في لا كيسيون نيميرو 5 اذا مطلوب منا نعمروا هاد الكادونسي. اذا هاد الكادونسي دونك راه اول حاجه نفهم غير هاد الرموز هادو شنو المعنى ديالهم. هنايا هاد الكادونسي ديال واحد جوج ديال لي زارتيكل، ارتيكل نيميرو 1 ارتيكل نيميرو 2. اذا عندنا هاد الرموز خاصنا نعرفوه. عندنا هنا اس، هادي راه سي لو ستوك انيسيال، وديما لو ستوك انيسيال ديال واحد لو موا راه هو لو ستوك فينال ديال لو موا بريسيدون. إذن هاد اس هنايا هاد 13 ديال لا سيمين ديال لو 1 4 راه هي لو ستوك فينال ديال لا سيمين بريسيدونت. حنا غادي ندير هذا ستوك انيسيال، هنا هذا لا كوموند يعني كومبيان اون ا كوموندي، وهنا لا ليفريزون. إذا كومبيان نوتر فورنيسور نوزا ليفري، يعني هادي هي اللي غادي نخدمو بها. بالنسبة لا كوموند هاد لا كولون ديال الكوموند ما غنخدموش به كاع نهائيا. حنا كوموندينا، حنا ما تيهمناش شحال كوموندينا، تيهمنا شحال جانا لا ليفريزون. اذا اللي كيهمني هو ستوك انيسيال ديالي، لا ليفريزون ديالي، لا فونت. اذا هذا سي لو ستوك انيسيال. لا ليفريزون غادي نعتبرها هي اونطري لونطري ديالي. لا فونت غادي نعتبرها هي لا سورتي ديالي. وهاد لو ستوك انيسيال هنايا ديال لا دوزيام سيمين راه هو لو ستوك فينال ديال لا بروميير سيمين. هذاك الشيء علاش حنايا كان عندنا واحد القاعده كنحسبوا بها واحد من هادو. بحال دابا حنايا هنايا بغينا نحسبوا في هي لا سورتي ديالنا. اذا اش غادي نديرو؟ حنا هذيك لا سورتي ديالنا كيفاش غادي نحسبوها؟ اذا غادي نحسبوها انطلاقا من 3 ديال لي زيليمون، حيت حنا عندنا 4 ديال لي زيليمون هنايا غنخدمو بهم. واحد فيهم ما معروفش، غنخدمو بستوك انيسيال. لا ليفريزون هي لونطري ديالنا، هذه هي السورتي ديالنا لا فونت. و اس هذه ديال لا دوزيام سيمين راه هي ستوك فينال ديالنا بوغ لا بروميير سيمين. يعني راه حنا داكشي اللي شاط لينا في لا بروميير، هذه قاعده في لا جيستيون دي ستوك. ديما لو ستوك فينال دون بيريود هو لو ستوك انيسيال ديال لا بيريود سويفونت. لو ستوك انيسيال ديال لا بيريود سويفونت هو لو ستوك فينال ديال لا بيريود بريسيدونت. اذا غادي نولي كنشد ستوك اس وكنزيد عليها لا ليفريزون وكنحيد منها لو ستوك فينال باش كنلقى لا فونت ديالي كومبيان جي فونتي. يعني كانت عندنا نقولوا كانت نديرو تطبيق عددي، نديرو 13 زائد 18 ناقص 7 غتعطيني 24 تو سامبلومون. حيت غادي نقول كان عندي واحد ستوك انيسيال ديال 13 دونك زدنا عليه واحد لا ليفريزون ديال 18 غادي نزيدوها عليه وغادي نحيدو منه لو ستوك فينال
باش غادي نلقاو كومبيان جي فوندي، باش غادي نلقاو السورتي ديالنا. إذا حنا غادي نفهموها بحال هكا، إذا غادي هاد اس ستوك انيسيال بلس اونتري ال موان ستوك فينال اس ديال لا سيمين سويفونت، وغادي نلقاو 24. إذا غادي نديرو 13 زائد 18 ناقص 7 24. عاوتاني هنا بالنسبة لارتيكل نيميرو 2 7 زائد 12 هادي ناقص 3 غتعطينا 16. هنايا بالنسبة لا دوزيام سيمين دونك 7 زائد 22 هادي ديال لا ليفغيزون ناقص 4 غتعطيني 25. 13 زائد 3 بلوتو دونك 3 بلس 14 موان 5 إيكال 12. السيمانة الثالثة 4 بلس 18 موان 7 إيكال 15. 5 بلس 10 موان 3 إيكال 12. 21 7 plutôt 7 plus 20 moins 5 égale 22. 3 plus 8 moins 3 égale 8. صافي. إذن كنكونو عمرنا هاد الطابل. إذن ديما نرجعو لهاديك المسألة ديال أنه راه كاين واحد العلاقة ديما ما بين ستوك انيسيال ولي زونطخي ولي سورتي ولو ستوك فينال. إذن هاديك لا غولاسيون هي اللي غادي كنخدمو هنايا. راه خصنا نفهمو شنو هو ستوك انيسيال، حيت بدلو لينا الرموز هنايا. كاين الرموز ساهل. إذن هذا ستوك انيسيال اس ستوك انيسيال، ليفغيزون هي اونتري، لا فونت هي السورتي، اس ديال لا سيمين سويفونت هي لو ستوك فينال ديال هاد لا سيمين الاولى. عاوتاني نجي لا سيمين دو، هادي سي لو ستوك انيسيال، ال اونتري سورتي ستوك فينال. هاد ستوك فينال ديال لا دوزيام سيمين غيولي هو ستوك انيسيال ديال لا تخوازيام سيمين. حنا غاديين دونك الا عرفنا هاد لا فورميلا هادي راه هي اللي كنطبقو هنايا باش غادي نعمرو هاد الكادونسي. هاد لا كوموند هادي سي لا كونتيتي كوموندي، سي اون كونتيتي اللي هي تيوريك. حنا بغينا لا براتيك، بغينا لو ريال، يعني شنو في الواقع شنو وقع لنا. اذا الواقع هادي ما نخدموش بهادي. اون كوموندي، حيت بحال دابا هنايا كوموندينا 20 ولكن جاتنا 18. دونك حنا ما نهتموش بلا كوموند كومبيا اون كوموندي، غنهتمو بكومبيا اون غوسي. هنايا كوموندينا 22 جاتنا 22، هنا كوموندينا 20 جاتنا 18. اذا نهتمو الثانيه ب 18. هنا كوموندينا 21 نهتمو ب 20. اذا لا كوموند هاد لي كونتيتي كوموندي راه ما غنخدموش بهم نهائيا. اللي غنخدمو بهم هما اس و سي، هما اس و ال و في و اس. صافي. ستوك انيسيال اونتري سورتي ستوك فينال. ستوك انيسيال اونتري سورتي stock final. Stock initial, entrée, sortie, stock final. Stock initial, entrée, sortie, stock final. وحنا راه تنعرفوا واحد العلاقه ما بين هاد الاربعه ديال لي زيليمون. ديما لو ستوك انيسيال بلس انتري ايغال سورتي بلس ستوك فينال. صافي. ستوك انيسيال بلس انتري ايغال سورتي بلس ستوك فينال. نطبقو غير هاد لا فورميلا هادي كتولي عندنا معادله وكنحسبو اي واحد عطاونا، اي واحد قالوا لنا نحسبوه من خلال هاد لا فورميلا هادي كيمكن نحسبوه. فوالا. اذا هكا غادي يكون سالا هاد الفيديو. دونك بون كوراج ا تو الموند.